مرحبا، كيفكم؟ اجتني طلبية شي ان. هلا طلبية كتير صغيرة خفيفة هيك نظيفة، بس هيك قلت لازم افتحها معكم. كل ما تيجي طلبية شي ان حتى لو هيك غرضين ثلاثة لازم افتحهم سوا. فهيك بلكي يكون فيديو صغير خفيف لطيف. يلا نفتح الشحنة. اول شي شو هدول؟ ايه هدول هدول شايفين هدول بينحطوا، عرفتوا لما بتلبسوا البوت فبيصير بيلسع البوت الجديد، ففي منهم هيك بيصير بيلسع من ورا، بيكون لسه قاسي. فهدول بينحطوا، شايفين مثل الاسفنج، شايفين بينحطوا من ورا مشان يصير البوت ما عاد يضايق. هن هدول جايين خمسة مع بعض، يعني كل وحدة بس فيها جوز طبعا. طيب هاد اللي هدول طلبتهم بوكسات لحط فيهم حلو. ليش طلبتهم؟ طلبتهم مشان انه انا اذا بدي مثلا اوقات مثلا بعطي، بكون عامله حلو، بحب مثلا ادور مثلا جيراني او مثلا بعطي اساتذة بالمدرسة كذا، فبدي بوكسات صغيرة احط فيها الحلو، مثلا اذا معمول، بيتي فور، اي نوع. ف يعني هيك انه شيء مرتب يعني. فشوفوا شو حلوين، شوفوا جايبين، جاي معهم ستيكرات مكتوب best wishes. ماشي، وهذا هيك ال box. هلا رح اركب لكم واحد وورجيكم قديش بيطلع القياس. طيب خلينا نكمل بعدين بورجيكم. هذا القلم، هذا القلم اللي بتلونوا فيه الدائرة، شو بيسموه، السيراميك، يعني السيراميك والبلاط تبع الحمام. شو بيسموه هذا الزيق الابيض اللي بين البلاطات او السيراميك. فاوقات هيك الابيض بيصير على رمادي او على صفار، فهذا بترجعوا بتلونوا فيه فبيصير بيرجع اللون ابيض. انا لسه ما جربته بصراحة، اول مرة بجيب منه، فممكن جربه وبعدين بقول لكم كمان شو النتيجة. طيب هدول صحون صغيرة جبتهم مشان انه اذا في مثلا صوصات، مثلا اذا عاملين مثلا كاتشب، مايونيز، كذا، اذا عامله بروستد، شايفين ما احلاهم؟ كثير حلوين. هلا هنا بلاستيك طبعا، ما لهم ازاز، بس قياسهم كثير حلو للصوصات. شايفين هن 5، في منهم كمان بيجي لون اسود، بس انا لانه الازاز عندي اغلبه لون ابيض فما جبت الاسود، بس الاسود كثير حلو كمان. تمام. هلا هاي ال XO اللعبة، هيك جبتها مشان اولادي بحبوا كثير يلعبوا هاي اللعبة، فجبت لهم احسن ما يقعدوا يضلوا عم يرسموا على ورق، فهيك بيحركوها تحريك يعني. هاد عرفتوه، هذا تبع القهوة، هذا الخلاط، خليكم يكون شغال على البطارية، طبعا لسه ما فيه بطارية، كمان حشوف ححط له بطاريات وجرب ان شاء الله يكون شغال. هاي جبت علبة للنظارات، اشتريت نظارات شمسية لابني، فجايين بعلبة، بس العلبة تبعهم مانا كتير قوية، فحبيت اشتري له هيك علبة تكون قوية مشان تحفظهم. هي حلوة هيك موديلها، ناعمة يعني، هيك خرج ولد. شو كمان لسه؟ والله طلعت طلبية ماشي حالها، مو كتير صغيرة. هاي مروحة، هاي مروحة صغيرة. هون صار هجم علينا فجأة الشوب، فقلت بجيب وين ما لها قاعدة، بس هيك. لا هي هيك. okay، okay. شايفين؟ انا اول شي فكرتها هيك، فعم بقول وين القاعدة؟ ما هي على اساس بتجي قاعدة. شايفين الكرتونة؟ فطلعت انه هيك تفتحوها هيك، شايفين؟ فهيك يا عيني صارت قاعدة. شايفين؟ هلا هي بتشتغل USB، فان شاء الله تكون شغالة. كمان لازم نعمل لها test. ماشي، ما بضل شيء. ايه اخر شيء ضل هي هيك لعبة بعض صغار، شو هذا اللي هيك بحطوه بفقسوه بيدور، بس هدول هن. طيب ممكن اعملكم update بعدين، شوف اذا اشتغلت الشغلات هدول، حجربهم وكملكم لكم شو اللي اشتغل وشو اللي ما اشتغل. بس هيك. طيب خلينا الحارك دغري جرب هاي. فانا وصلتها بالشاحن تبع الموبايل، حاكبس الزر ونشوف. بسم الله. اوه اشتغلت والله، والله بتجيب هوا منيح. هيدا كمان حطيت له بطاريات، شايفين؟ شكله شغال. شوفوا ورجيكم حطيت فيه المعمول، شايفين ما احلاه. رح اسكر ال box. هو ساعة تقريبا 6 قطع، فيكم اذا بتحبوا تحطوا اكثر فعلا تحطوهم فوق بعضهم يعني. شوفوا هيك منظره ما احلى، كثير حلو.